السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي، قناة روزا. ان شاء الله يعجبكم المحتوى تاعي. انا مازال مبتدئة، هذا اول فيديو، ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله نكون خفيفة عليكم، وان شاء الله تفوتوا هذا رمضان بالصحة والهنا، واللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. ان شاء الله يعجبكم المحتوى تاعي، ومحتوى متنوع، طبخ، روتينات، كما نقولوا يومياتي مع ولادي في داري. كنت نتفرج في اليوتيوب، هذا شهر شعبان كنت نتفرج الروتينات، نتفرج بزاف صوالح. قلت علاش انا تاني ما نستافدش من الانترنت، ما نقعدش غير نتفرج. وقلت هذا اول فيديو ما نديرهش قاوي، قلت باش نعرفكم بيا. قلت ندير، كنت نغسل في المواعن وندور في الدار، قلت علاش ما نديرش فيديو ونعرفكم بروزا. انا من تلمسان، ان شاء الله يعجبكم المحتوى تاعي. وكنت باغية ندير اول فيديو نهار الاول تاع رمضان، عاود قلت علاش لا، وقلت علاش لا، علاش ما نديرش، علاش ما نبداش من نهار التالي تاع شعبان ولا قبل بنهار، ونوريكم التحضير مع التحضيرات تاعي تاع رمضان. ان شاء الله الفيديو القادم تشوفوا طاولة التقديم تاعي تاع رمضان، تشوفوا التحضيرات تاعي، تشوفوا صوالح بزاف، تشوفوا خدمتي اللي نخدمها انا في الدار، تشوفوا يومياتي مع ولادي. ان شاء الله نكون خفيفة عليكم، ان شاء الله تكونوا من المتتبعين تاعي، وان شاء الله نشوف الدعم تاعكم، وما تبخلوش علينا ب abonner ب j'aime. ان شاء الله تشوفوا المحتوى تاعي ويعجبكم. وهذه هي، ومع السلامة، ومع فيديو اخر ان شاء الله. الخطرة الجاية ان شاء الله فيديو جديد مع تحضيرات تاع رمضان. ومع السلامة، واللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، وشكرا.